السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ صباح النشاط والتفاؤل والطاقة الايجابيه. مبروك علينا هذا الخير ديال ربي، نتمنى يا ربي يجي على قد النفع. صباحكم مبروك، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ وليداتكم، العائله، الحباب. اليوم واحد الجو اللي غزال، الشتا بسم الله ما شاء الله، منيح لينا عينينا الصباح. صافي ونضت الصباح بكري، قلت هكا نوجد فطور اللي يكون زوين وسخون. درت شوية ديال المسمن وشوية ديال البطبوط، غادي نجلس ان شاء الله نفطر انا ووليداتي والوالده. صافي وعاد ندوز نجمع هاد الروينه، باقي ما عمرتش اتاي، غادي ندوز نعمرو دابا باش نفطروا ان شاء الله. وغادي نخرج باغا نجيب واحد السلعة من Oriflame، غادي نفطر ان شاء الله وغادي نخرج باش نجيب la commande. هذه la commande الثانية ديالي ديال Oriflame. بسم الله ما شاء الله، بحكم انه كاين راس العام، الناس كيبغيو des cadeaux، كيبغيو des produits ليهم لحبابهم، كيتهاداو بهم. البنات اللي مسجلين كنتمنى انكم تسارعوا تقداو les commandes ديالكم باش تعطوهم للناس، لحقاش السلعة راها ما كتبقاش في stock. اللي تقدى في الاول في الاخرين كيتزرفوا، هذا ما كان. واخا stock كيكون كثير، ولكن بسم الله ما شاء الله Oriflame معروفه، يعني من طنجه للقويره راه كتكون نفاد على السلعه. حاولوا الناس انكم تقداو على تيساع وفي الاول ديال الشهر باش ما يكونش نفاد المخزون، ومني تبغيو السلعة ديالكم ما تلقاوهاش، لحقاش الناس تبارك الله راه كتقدى على ال projet ديالها، كتقدى المنتوجات اللي بغاو ليها الناس باش هكا ما تحاشموش معاهم. هذه كنصيحه وصافي. انا راه هذه la commande الثانيه، ولكن مني مشيت تبارك الله باش نجيب السلعة لقيت الناس تبارك الله بسم الله ما شاء الله خدامه على ريوسهم. صباح النور البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ صحتكم مزيانه؟ نتمنى يا ربي نلقاكم كاملين باحسن الحال والاحوال. فيديو جديد اكيد في القناه. كي دايرين الوليدات؟ كي درتو مع الشقة والروتين اليومي اللي ما كيتسالاش البنات، اللي كنديروه اليوم نعاودوه غدا. المهم هذه هي الحياه، ما عندنا ما نديرو. كي درتو مع الشتيوه ديال الخير اللي دازت هذا الاسبوع؟ بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك، الله يجيب على قد نفع. داز هذا الاسبوع فيه شتيوه تبارك الله بسم الله ما شاء الله، شتيوه كثيرة تبارك الله. بحكم انني في كازا هذا الاسبوع كانت شتا كثيرة، من غير ال week-end اللي ما صبتش فيه الشتا. اليوم راه السبت ما كاينه شتيوه، كاينه الشميشه. ايوا نتمنوا من الله الخير، ونتمنى ان الفيديو يعجبكم وينال رضاكم. نتمنى ايضا انكم ما تبخلوش على اختكم بال like والاشتراك، وبطبيعة الحال تفعيل الجرس باش دائما يوصلوكم الاشعارات ديالي. اليوم ان شاء الله باذن الله غادي ندوز معكم نهاري كيفاش غندوزو انا الوليدات في الدار، وفي العشية كاينه الكره. المهم نتمنى ان شاء الله يكون فيديو زوين خفيف خفيف ظريف على قلوبكم. ما تمشوا فين وخليكم معايا ان شاء الله باذن الله. فطرنا الحمد لله والشكر لله، وجمعت الدار كاملة ورديت البنات الغدا. انا غنشاركو معكم، وقلت غادي نسيق هو الاول، نحيد عليا التسيقه. وليداتي جالسين في البيت كيديروا les devoirs، قلت نحيد التسيقه هكا عليا، لحقاش ضروري كندير تيد وسانيكروا، كتكون عندي الروينه وكنخافوا من ينوضوا يزلقوا. donc كنحيد التسيقه هي الاولى غادي نحيدها ان شاء الله. غادي نوريكم غديوتي شنو درت فيها اليوم ان شاء الله. بالنسبة لهاد la salade دائما كنشاركها معكم، والاكثريه كنشاركها معكم في الصيف لحقاش صحية وزوينه ولذيذه. هذا البنات الكروم اولا les choux اللي كنقطعو رقيق، كنزيد عليه الزبيب، كنزيد عليه الكركاع، كندير شوية الزنجله اللي كينسخنوا في مقيله، وكندير ياغورت، وكنخلط الكل وسكر vanillé. ما كندير لا سنيده لا حتى شي حاجه، كتجي لذيذة البنات. شحال مرة بارطاجيتها معكم هاد la salade. ولكن pistache، اي فواكه جافة عندكم، حتى التمر تقطعوه، الا ما بغيتوش ديروا فيها ياغورت ديروا فيها عصير ديال الفواكه اولا داناب اللي بغيتو، اولا رايبي جميله، كتجي من الذ ما يكون. هنا غادي ندوزو للغديوه ان شاء الله. عندي شوية ديال الدجاج، غادي ندير مريقه بالزيتون كتجي زوينه. وليداتي ما كيبغيوش ياكلوا ليا اللحم البنات، كيبغيو ليا الدجاج. كنطيب بزاف انا الدجاج لحقاش وليداتي كيف ما قلت لكم البنات، وليداتي كيفضلوا اللحم بيض على اللحم ديال البقري اولا الغنمي. هنايا غنخلي الدجاج حتى كيتقلى ليا مزيان مزيان ويشرب ليا الدغميره مزيان. عاد ان شاء الله غادي نزيد عليه بصله كبيرة وصافي. غادي نخضر غير بالزيتون والحامض، ومن بعد ان شاء الله غادي ندير لهم واحد الطبيسيل ديال السفه اللي بغاوه، سفه عادية. نقدر نديرها سفه مدفونة اولا نقدر نحط لهم المرقه الدجاج بوحدو والسفه بوحدو، مهم على حسب. الصفة البنات ساهله مهله، كلشي كيعرفها، كلشي كيعرف يديرها، بسم الله ما شاء الله. وما غاديش نشارك معكم la vidéo من الاول حتى الاخر، لحقاش déjà حتى هي لايحاها في القناه. هنا غنخلي الماء الغليان حتى يغلى لي مزيان، وغادي ندوز ندير الشعرية الصفة في الكسكاس. اشنو دايرة فيها؟ شوية ديال الزيت ومليحه، صافي هادشي اللي كندير. غنوريكم واحد الطريقة ساهله مهله البنات، تبعوها البنات المبتدئات اللي هكا عاد مزوجين اولا طلبه كيبغيو يوجدوا السفه اولا الدجاج، وهكا طريقه ساهله مهله دغيا كتوجد لكم. هنا البنات كما قلت لكم خليت الدجاج تتقلى لي مزيان واحد ساعة الا ربع كيتقلى مزيان، راكم شفتوا راه تقريبا طايب. غادي نحيدو وندير البصله، عاد نديرو هو من الفوق باش ما هكا ما يتفرتتش ليا هذيك البصيله والزيتون اللي قلت لكم البنات. وراه البنات كتجي مريقه معلكه فنه لذيذة. العطريه راها سهلة البنات، البزار، سكينجبير، خرقوم بلدي، كندير الخرقوم ديال الزعفران، كندير شوية السمن، شوية ديال كنور، ضروري انا كنطيب كنور، وكندير التوابل ديال الدجاج اللي كيتباعوا عند العطار، كيجي البنات من الاد ما يكون. هنا الغديوه ديالي راها وجدات صافي طابت ليا. والسفه البنات انا غنوريكم الطريقة اللي كندير المعتمدة عندي، كتجي بها السفه زوينة. هنايا عندي جوج معالق كبار تقريبا ديال الزبيب اللي درتهم في شوية ديال الماء وخليتهم حتى تنفخوا لي مزيان، ومن بعد سقطرتهم ودرتهم في هاد الكاسرونه، درت عليهم معلقه ديال الزبدة، معلقه ديال العسل، شوية ديال القرفه، وشوية ديال السكر vanillé، وديتهم même pas 5 دقائق même pas حتى كيتعسلوا، كنخليهم جانبا. هذا ما كان. هنا صافي غادي نحيد السيقه ديالي كيف ما شفتوا البنات. انا راه كنخلي السيقه هي الاخرى، جمعت الدار هي الاولى، ودزت الكوزينة فطرت وغسلت الموعنات ورديت الغديوه، وخليت السيقه هي الاخرى باش هكا تبقى لي اخر حاجة هي التسييقه وصافي، وكلشي في امان الله وحفظه. هنا غادي ندوز نضربها بواحد السيقه فعلى تركه ونكمل معكم ان شاء الله يا ربي. بالنسبة للسفه البنات، الطريقة اللي درتها في القصريه، ودرت ليها شوية ديال الزيت والمليحه، ودرتها في الكسكاس مده نصف ساعة وهي كتفور، ونصف ساعة الثانية هزيت الماء ديال البرمة وكبيته في الكسكاس وخليتها تاني نصف ساعة، هي ساعة وهي كتفور فوق البرمة. من بعد ما دازت لي ساعة حطيتها هنا في القصريه وكبيت على هذاك الماء طايب كامل هنايا في القصريه، غنخليها تتشربوا لي مزيان، وغادي نعاود نردها للكسكاس ونعاود نفورها جوج مرات فقط. هذه هي السفه، كتجي من الاد ما يكون. هنا كما قلت لكم ساليت الروينه ديالي، ساليت كلشي، ضربتها بالسيقه، درت شوية ديال البخور، اخر حاجة هي البخور باش هكا كنعرف راسي راني ساليت الشقة وساليت الروينه. صافي بقات لي دابا غير الغديوه ان شاء الله غادي توجد لي معاكم. صافي ان شاء الله باذن الله كلشي ساليتو، وراه البنات فايقه بكري والله العظيم. هنايا كاين شي سريبتات غادي ندوزهم دايرهم في تيدو جافيل، وصبنت ونشرت، فايقه بكري باش نجي مع الوقت قد. شوفوا راه الوحدة باقا ما وصلش، لكن كما تيقول لك المثال فياق بكري بالذهب نشري. واليوم السبت كاين الجو زوين، الشميشه، الاخوات هكا لا ما صبنوش هذا الاسبوع، ما كانش الشتا تبارك الله، اللهم زيد وبارك. اللي ما خملاتش، اللي ما شمشات شي مينطات ولا شي حاجة، هذه هي الوقيته كاينه الشميشه اليوم. نوضوا قضيو غرض وديروا السلطة اللي وجدت انا وياكم كتجي زوينة يا البنات. هي من بعد ما درتها تبرد وحطيتها في الزليفات وزوقتها بشوية ديال اللوز هكا اللي مقلي، كتجي البنات من ألذ ما يكون والله العظيم. غير جربوها، صحية وزوينه لوليداتكم. انا كيف ما قلت لكم قبيلة راه وليداتي كيديروا les devoirs. انا ولدي الصغير كنعطيه coloriage، كنعطيه la maîtresse coloriage، كنفرقهم باش هكا ما يدابزوش ليا. ايوا صافي هذا ما كان، خليكم معايا ان شاء الله. يعني الطريقة ديال السفه البنات اللي بغات تعلم ليها ساهله مهله بزاف. وهذا ما كان، هانتوما معايا ان شاء الله باذن الله حتى نكملوا la vidéo ديال اليوم. شوفوا ولدي راه ساير تبارك الله، راه يحيد الخدمة ديالو صافي. une fois يسالي وغادي نحط الغدا ان شاء الله باش نتغداو باذن الله. ها المريقه البنات، بسم الله ما شاء الله جات غزاله وبنينه. كنتمنى انكم توجدوها وتعجبكم، ساهله مهله. انا كندوي على الناس اللي يلاه مزوجين اولا كما قلت لكم طلبه، بنات ولاد كيبغيو هكا شي حاجة يتعلموا يطيبوا غديوه ساهله ماهله على السريع. انا شاركتها معكم اليوم. هنا من بعد ما تغديت، شوفوا على حاله الكوزينة خاصها غير وايد وتهبط العين الدياب. غادي ندوز دابا ان شاء الله نجمع روينه ديالي، نغسل الموعنات وصافي، وغادي نشطب التشطيبه غنجيبها بطبيعة الحال من بيت فين تغدينا صافي، ونجمع الروينه ديالي، وعاد ديك الساعة نشوف لا كاين شي ما يدار نديرو. بعدا حتى كنحيد عليا الروينه ونحيد الكوزينة. انا هنا راه شطبت البيت كما وريتكم، خليت وليداتي هنايا كيتفرجوا صافي، بقات لي غير الكوزينة باش ما يبقاوش يديو ليا في حاشاكم في التشطيبه البيوته. هنا البنات من بعد ما جينا صافي جينا من موروكو مول، دابا راه تقريبا راه شي 9 صافي. درت ليهم عصير ديال l'avocat، ودرنا هنايا هكا شادين واحد الفيلم وباركين هكا مقصرين انا والوليدات والوالدة ومالين الدار صافي ومقصرين. وهذا ديال la vidéo ديال اليوم، نتمنى يعجبكم، ونتمنى ايضا انكم ما تبخلوش على اختكم بال like والاشتراك، وشكرا جزيل الشكر.